السلام عليكم شباب بنات. طبعا وصونا كم قطعة للسكيت الثلجي الرياض تاع الجليد. اكيد كلكم ابطال وتعرفون عندنا قاعات مو كلش كثرة، بس زين نمشي الحال، زيونه وغير زيونه. حذاء هذا جبناه من موصينا، وصونا كم قطعة. هذا من 33 ل 36، واكو بعد قطع 6 قطع 7 10 جبت. هذا سعره 25 الغالي، طبعا باله اصلي، سكينة طبعا فشي كلش حلو نظيف. هاي قياساته 33 34 35 36. العشاق الجليد طبعا انا قلنا لكم كل شيء نوفر ان شاء الله. سعره 25، سعر مناسب، شي حلو طبعا، شي كلش حلو وراقي الوانه، واكو بعد كم لون وياه. وانا بخدمتكم الغالين.